السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم خوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا اليوم جبنا لكم صالون بزاف شباب، وربي يحفظكم لينا والله يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. نضربوا فيه لمحة خوتي كما راكم تشوفوا فيه. الصالون هذا يحتوي على 7 places ما شاء الله خوتنا، تحفة و bien fini واثاث ثقة رايحة. واش تطلبوا منا خوتنا رانا رايحين نوفيو لكم ان شاء الله، هذا الشيء كامل من فضل الله عز وجل خوتي. Bon هاد الصالون خوتنا relax كما تعرفوا، يعني صالون relax هذا simili cuir، القاعدة تاعو D30 و les pieds في الاد و la carcasse تاعو en bois rouge خوتنا، وواصل لكم للدار خوتي، ومرحبا بكم في اي وقت خوتنا. Bon خوتي خدمنا لكم هاد ال motif ديالو en hêtre كما راكم تشوفوا فيه، les pieds تاعو في ال hêtre، finition تاعو خاوتنا ما نحكي لكمش، يعني ولا اروع ما شاء الله خاوتنا. هذا fauteuil une place تاعو خاوتنا، القاعدة تاعو D30، صدقوني ماني حابب النوض خاوتي. تفضلوا خاوتنا، deux places تاعو كيما راكم تشوفوا اللي خرج تحفة ما شاء الله خاوتي. Toujours خاوتنا القاعدة D30 و les pieds في ال hêtre و la carcasse en bois rouge خاوتنا، و trois places تاعو كيما راكم، trois places تاعو ما شاء الله خاوتي. هاد le salon relax خاوتي يعني يحتوي على 7 places اللي خرج تحفة ما شاء الله خاوتنا. كنتو مع صالون relax خاوتنا، ان شاء الله يكون عجبكم كما عجبنا حنايا ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. خاوتنا السعر تاعو يعني 14 مليون و800، واللي ما intéressé خاوتنا ما عليه غير يتصل إدارة أثاث ثقة خاوتنا، وأثاث ثقة جودة تستحق الثقة خاوتنا. ربي يحفظكم والله يعطيكم الصحة، سلام.